اهلا بيك. لو مهتم ان انت تعمل متجر الكتروني يكون فيه نقاط بيع ويكون مربوط عليه بوابات دفع ويكون مربوط عليه بوابات رسائل ويكون فيه نظام بي او اس ويكون مربوط كمان بالواتساب بتاعك، ويكون فيه ميزة ان هو بيرن على الاندرويد وعلى الاي او اس وعلى الويندوز ابليكيشن، فالفيديو ده ليك. خليك معايا النهارده، هنشرح المميزات الخاصة بالسكريبت الجميل ده، هنشرح ازاي نسطبه وهنشرح كل مميزاته. متنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، واشوفك بعد الانترو. اهلا بيك مرة تانية. انا عبد القادر المرحومي ودي قناة انفينيتي اونلاين. يلا بينا بقى نسطب السكريبت مباشرة بدون اي تعليقات اضافية، عشان بعد كده هنشرح كل المميزات. السكريبت ده بيرن على اي استضافة، وتقدر لو انت محتاج استضافة او محتاج تسطب السكريبت ممكن تتواصل معايا من خلال الرقم الموجود على الواتساب تحت الفيديو، وانا هوفر لك استضافة بسعر مميز جدا، وكمان اسطب لك السكريبت واقدم لك كل الدعم الخاص بالسكريبت ان شاء الله. يلا بينا مباشرة. احنا رفعنا طبعا السكريبت على الاستضافة بتاعتنا، بعد كده بنضغط بنشوف الريكويرمنت بتاعت السكريبت، وبعد كده بنوافق على البرميشنز. تمام. ويلا بينا نسطب السكريبت. احنا كده سطبنا اللايسنس كي بتاعنا. هنعمل الاب نيم، هنسميه مثلا وليكن شوبينج. تمام. وادي الاب نيم، هنحط له هنا الدومين نيم بتاعنا وليكن ده، وهنعمل داتابيس سيت اب. هيقول لي الباسورد، انا هحط الباسورد هنا، وبعد كده هحط الداتابيز اليوزر نيم والباسورد بتوع الداتابيز. طبعا احنا كريتنا داتابيز على السيرفر وحطينا اليوزر نيم والباسورد بتاعه الداتابيز، وبعد كده هنعمل فاينل سيت اب. في 5 دقايق بالظبط انت بقى عندك متجر الكتروني متكامل. وخليك معايا بقى عشان نشوف ايه المميزات بتاعه المتجر ده. كده احنا سطبنا السكريبت مباشرة. هنضغط هنا على فينيش، وبعد كده هنروح على الواجهة الرئيسية بتاعة المتجر الإلكتروني. السكريبت ان شاء الله متوفر، والتحديثات ان شاء الله مدى الحياة. لو محتاج السكريبت تواصل معايا على الواتساب، وانا اقدر اوفر لك لايسنس للسكريبت اللي انت محتاجه ان شاء الله. هندخل بعد كده على ظهر معانا كده السكريبت باللغة دي. السكريبت بيدعم العربي، وكمان تقدر تضيف اي لغات تانية. خلونا ندخل بقى نشرح ايه المميزات. طبعا مفيش اي معلومات هنا، كل ما في الموضوع ان احنا ندخل على الداشبورد عشان نشوف مميزات الداشبورد وايه، ونشرح كل حاجة خاصة بالسكريبت. دي الداشبورد بتاعة السكريبت اللي معانا. طبعا في واجهة رئيسية هنا بتبين لك كل الطلبات بقى، التوتال اوردر والبندنج والكونفيرمد، وهنا رسم بياني لعدد الاوردرات والطلبات اللي تمت. طبعا كل ده بيتم هنا. هنروح اهم حاجة الاول، او هنشرح كل حاجة. هنا قائمة البرودكت او المنتجات، انت من خلالها بتقدر تضيف المنتجات بتاعتك. وهنا قائمة المشتريات، يعني نظام ادارة مخزون. بتقدر تعمل شراء الاول، وبتحدد الكمية اللي انت اشتريتها من انهي مورد بالظبط، وبتكتب التفاصيل بتاعتها، وبعد كده خلاص انت بتعمل شراء، عشان بعد كده هو بيخصم من العدد اللي انت اشتريته او من فاتورة الشراء اللي انت اشتريتها. هنا قائمة الاضرار، او قائمة يعني المنتجات اللي عندك اللي حصل فيها دامج او اي حاجة، فانت بتضيفها هنا، وطبعا بتتخصم من الستوك الموجود. وهنا تقرير كامل بالستوك اللي هيكون موجود عندك، اسم المنتج ايه، والكوانتيتي بتاعته، والستيتس بتاعته ايه. وتقدر كمان تفلتر المنتج، تفلتر النتائج هنا. تقدر تعمل كمان اكسبورت على اكسل، او تقدر تطبع التقارير اللي ظاهره معاك هنا. هنا قائمه البي او اس او نظام البيع المباشر، ودي من خلالها بقى بتقدر تبحث عن منتجات، والمنتجات كلها بتظهر معاك هنا بالشكل ده. وبتقدر تختار هنا من الكاتيجوري، من الاقسام او البراند. وهنا بتقدر تعمل بيع مباشر للعميل يعني. تمام. هنا البي او اس اوردر، هنا الطلبات اللي تم تنفيذها من لوحة البي او اس. وهنا الاونلاين اوردر، لو اي عميل طلب اونلاين. طبعا السكريبت ده بعد ما بيتسطب بيكون عبارة عن متجر او اي كوميرس او سي ام اس ويب سايت يعني. تمام. زي ما احنا هنشوف هنا كده، مثلا لو احنا رحنا فتحنا في نيو تاب، هنلاقي كده المتجر معانا هنا شغال اوتوماتيك اهوت. تمام. الواجهة الرئيسية، طبعا المنتجات انت بعد ما بتضيفها من لوحة التحكم بتظهر معاك في الواجهة الرئيسية على الويب سايت. هنا حالة الطلبات الريتيرنز اوردر او الاوردرات المرتجعة.
طبعا اللوحة دي احنا ممكن نخليها عربي وانجليزي على حسب، بس انا هشرح دلوقتي على اللوحة الانجليزية. هنا الريتيرن اند ريفوند، هنا المرتجعات و الاستبدالات. يعني لو انت عندك هتعمل ارجاع لاوردر معين، هنا الطلبات اللي تم استرجاعها، وهنا الطلبات اللي تم استبدالها. تمام، فبتظهر لك هنا التفاصيل الخاصة. هنا كمان قائمة البرومو او التسويق، من خلالها بتقدر تضيف كوبونات، وبتقدر كمان تعمل عروض، وبتقدر كمان تعمل برودكت سيكشن، ان انت لو عايز تضيف مثلا من على الويب سايت هنا قسم معين تحط فيه عروض معينة، فبالتالي انت بتكريتها من هنا من خلال البرودكت سيكشن. تمام. هنا هنروح بقى على الكوميونيكيشن. قائمة الكوميونيكيشن دي فيها بوش نوتيفيكيشن، يعني انت تقدر تبعت اشعارات تقدر تبعت اشعارات لليوزرز مثلا، او الناس المشتركة معاك في الرسالة البريدية. وهنا الناس برضو المشتركة في الرسالة البريدية تقدر تبعت لهم ايميل. هنا الادمنستريتور تقدر تحدد تضيف ادمن معاك يدير معاك الويب سايت ده، او يدير معاك الاي كوميرس ده. وبالتالي تقدر تحدد له برضو صلاحيات. هنا العملاء بتوعك، وهنا الامبلوي اللي هم الموظفين، تقدر تضيف موظف بصلاحيات معينة. هنا عمليات الترانزاكشن او عمليات التحويلات بتاعة الاموال، يعني تم الدفع ازاي، الدفع مثلا عن طريق كاش او كاش اون ديليفري. تقدر طبعا تفلتر وتعمل اكسبورت. هنا تقارير المبيعات، بيعرفك انت بعت يوم كام، الاوردر رقمه ايه، وتاريخ كام، وتوتال كام، والديسكاونت بتاعه لو عنده ديسكاونت، وتفاصيل الشحن او يعني تكاليف الشحن كام، ونوع الدفع ايه، ويا ترى هل هو مدفوع ولا لا. هنا البرودكت ريبورت، هنا بيديك تقرير كامل عن الكمية اللي اتباعت من اني كاتيجوري باسم المنتج ايه. وهنا الكريدت اللي هو تفاصيل لو عميل مثلا له رصيد عندك او عمل ارجاع، فبالتالي انت لما تعمل ارجاع او تعمل ارجاع لمنتج معين، فبالتالي لما تعمل له ارجاع هيكون العميل محتاج ان هو يترد له فلوسه، فالرصيد بيظهر هنا بعد ما بتعمل عملية الارجاع. وهنا اعدادات المتجر كاملة، من خلالها انت بتقدر تضيف اسم الشركة، وبتقدر تضيف معلومات الشركة او خط الطول ودايرة العرض، تقدر تضيف الايميل بتاعك والتليفون والكانتري كود وكل حاجة. هنا اعدادات الويب سايت، بتقدر تضيف بقى تحدد بقى الديت فورمات اللي هو يعني النظام، التايم زون بتاعك، الديفولت لانجوج اللي انت تشتغل بيها. طبعا احنا دلوقتي بنشرح على حاجات كلها على نسخة ديمو، يعني انا بس بشرح لك فكرة السكريبت، ولو انت محتاج السكريبت ده موجود ان شاء الله بكل التفاصيل. هنا الميل، تقدر تربط الميل بتاعك او الميل بتاع الهوست بتاعك هنا، عشان تقدر من خلاله تربطه بقى سواء بالتي ال اس او اس اس ال، يعني بتختار نوع التشفير هنا. وهنا اللوكيشن، هنا بتقدر تحدد مثلا السيستم ده هيران معاك في انهي بلد. لو انت عايزه يران جوه بلد معينة بس، فبالتالي هو هيران معاك جوه مثلا بلد زي مصر، محافظة كذا، مدينة كذا فقط لا غير. فبالتالي لو عميل من بلد تانية، مثلا من تونس، من ليبيا، من اوروبا، من اي مكان، هيدخل على الويب سايت هيقولوا لا والله احنا ما بنشحنش المنطقة دي. هنا تكاليف الشحن او يعني نظام الشحن، تقدر تشتغل بنظام البرودكت وايز والفلات ريت والاريا ويز. البرودكت اللي هو الشحن حسب المنتج، يعني انت ممكن تحط شحن لكل منتج، وهنا شحن ثابت لكل المنتجات، وهنا شحن حسب المنطقة، وبالتالي لما بتختارها بتقدر تضيف مناطق معينة وتحدد لها اسعار شحن. هنا الاو تي بي، طبعا اللي هو نظام التحقق. تمام. هنا النوتيفيكيشن او الاشعارات، انت من خلاله بتقدر تربطه كمان بفاير بيز اي بي اي، وبتقدر تبعت اشعارات اللي هو اللي احنا قلنا عليها هنا نظام النوتيفيكيشن. تقدر تبعت اشعارات للعملاء اللي هم مسطبين بقى الاب بتاعك ده على تليفونهم مثلا، او على الويندوز، او هو مشترك معاك فبوصله النوتيفيكيشن. هنا النوتيفيكيشن الارت، ودي من خلالها بتقدر تحدد هنا مثلا انت عايز تبعت من خلال الميل، ولا من خلال الاس ام اس، ولا من خلال البوش نوتيفيكيشن. ودي عامه بتبقى خاصه بحالات الاوردرات، يعني الاوردر بتاعك مثلا شيبد، الاوردر بتاعك دينايد، الاوردر بتاعك اكسبتد، الاوردر بتاعك مثلا، وهكذا يعني. هنا السوشيال ميديا تشانلز بتاعتك اللي هي بتظهر في الصفحه الرئيسيه بره هنا، اللي هي بتظهر في الصفحه الرئيسيه هنا تحت. وبالتالي انت بتضيف قنوات السوشيال ميديا بتاعتك. هنا الكوكيز، تقدر طبعا تضيف نظام الكوكيز، وتقدر تضيف اشعار الكوكيز انك بتحتفظ ببيانات العملاء عندك على الويب سايت.
لغرض التحسين والغرض دراسة وتحليلات الزيارة وكلام من ده. وهنا التحليلات بتقدر من خلاله انك تربطه بفيسبوك بيكسل او جوجل بيكسل. هنا الثيم بتاع الويب سايت او المتجر نفسه، من خلاله انت بتقدر ترفع يعني اللوجو بتاعك والفاف ايكون بتاعتك. وده السلايدر اللي من خلاله بتقدر تعمل سلايدر رئيسي، يعني في الواجهة الرئيسية تعرض من خلاله مثلا بانرات معينة وتربطها بحاجة معينة. وهنا العملات، وهنا البرودكت كاتيجوريز الأقسام، وهنا الاتريبيوتس اللي هي خصائص المنتجات، وهنا البراندز اللي هي العلامات التجارية، وهنا الريتيرن ريزونز اللي انت بتقدر تضيف من خلالها اسباب الارجاع مثلا، وهنا السبلايرز او اللي هم الموردين تقدر تضيف موردين معاك. وهنا كمان فروع، تقدر تضيف فروع من خلال المتجر، بحيث ان العميل لما يجي يطلب اونلاين يقول له مثلا انت عايز توصيل ولا استلام، طب انت هتستلم من انهي فرع، الفرع ده ولا الفرع ده، تمام. وهنا البنفيتس اضافات تانية، وهنا اليونتس اللي هي وحدات بتضاف مع المنتجات، وهنا تاكسس ضرايب لو انت بتشتغل بنظام الضرايب، وهنا الصفحات تقدر تكريت صفحات غير محدودة، يعني تقدر تضيف اكتر من صفحة. هنا الرولز اند بيرميشنز، وهنا من خلالها بتقدر تكريت ادوار واذونات خاصة بالناس اللي بتدير المتجر او الموظفين او الادمنستريتورز اللي معاك اللي هم بيشتغلوا معاك على المتجر. هنا اللغات، ومن خلالها بتقدر تضيف اكتر من لغة، وبتقدر تعرب او يعني تقدر تعمل ترانسليشن لاي لغة. وهنا بوابات الرسائل، من خلالها انت بتقدر تربط اكتر من بوابة رسائل على المتجر. وهنا البيمنت جيت واي، دي بوابات الدفع برضو، من خلالها انت بتقدر تربط بوابات دفع. هنا البروجريسيف ويب اب، وده من خلاله انت بتغير بس السبلاش سكرين واللوجو بتاعك. وهنا الواتساب اوردر، ومن خلاله انت بتطلب او يعني بتعمل مثلا انيبل وبتضيف رقم الواتساب مثلا الموجود اللي انت هتعالج عليه الطلبات. وهنا اللايسنس بتاعك يعني هل هو فعال ولا لا، واللايسنس بتاعك ايه، وهكذا، تمام. احنا كده خلصنا تقريبا شرح الداشبورد. بس كده هو ده السيستم ودي فكرته. لو انت محتاج السكريبت ده متوفر، وان شاء الله اقدر اوفره لك بلايسنس رسمي بتحديثات مدى الحياه. كلمني على الواتساب او تواصل معايا من خلال رقم الواتساب الموجود في الديسكريبشن تحت، وانا ارشح لك افضل بزنس موديول او افضل CMS يرن معاك للبزنس بتاعك ويلبي لك كل طلباتك بافضل طريقه وباحسن استضافه واحسن سعر ان شاء الله. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. قبل ما اختم اتمنى ندعي لاخواتنا في غزة وفي فلسطين المحتلة، ربنا يا رب يكتب نصرهم، وربنا يتولانا ويتولاهم، اللهم امين. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.